الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا سبحان الله. ما شاء الله. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا. سبحان الله. أحسن. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. سبحان الله. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. سبحان الله. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. اللهم زد فزد. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. سبحان الله. سبحان الله. أحسن. فإنما حسابه عند ربه سبحان الله. إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. صدق الله العظيم.
आप खान नकबा बेटा